أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ما شاء الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. ما شاء الله. يعلمون ما تفعلون. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم.
يصلونها يوم الدين ما شاء الله. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين ما شاء الله. وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين